كان يا مكان يا سعد يا إكرام، كان في غابة جميلة عايش فيها حيوانات كتير، وكان فيها أسد مغرور كان دايما يظهر قوته للحيوانات التانية. في يوم راح صياد الغابة وحط شبكة كبيرة عشان يصطاد الغزال اللي موجود في الغابة، لكن الأسد المغرور هو اللي وقع في الشبكة. حاول الأسد يخرج نفسه من الشبكة لكن ما قدرش خالص. بعد شوية عدت عليه الغزالة وقال لها: يا غزالة، ممكن تنقذيني أرجوكي؟ قالت له: أنقذك علشان أول ما تطلع من الشبكة تاكلني؟ ومشيت وسابته. بعد شوية عدى عليه الحمار الوحشي. الأسد قال له: ممكن تساعدني؟ رد عليه الحمار وقال له: لا طبعا، فاكر لما جريت ورايا عاوز تاكلني وهربت منك؟ أنقذك دلوقتي عشان تجري ورايا تاني؟ فضل الأسد جوه الشبكة ومفيش حد من الحيوانات في الغابة عاوزة تنقذه، وحس خلاص الأسد إن دي نهايته. فجأة عدى فار صغير. الفار قال للأسد: تحب أنقذك؟ الأسد قال له: بقى أنت يا فار يا صغير هتقدر تنقذ أسد قوي زيي؟ قال له: أنت لسه مغرور يا أسد، طب هتشوف إن أنا اللي هنقذك. وفعلا فضل الفار يقرض الشبكة حتة حتة لغاية ما عمل فتحة كبيرة، وفعلا خرج الأسد من الشبكة. الأسد شكر الفار الصغير وقال له: فعلا انت أنقذتني مع انك صغير وضعيف، فعلا القوة مش بالجسم لكن بالعقل اللي بيفكر. بكده يا أصحابي خلصت حدوتة النهاردة. لو عجبكم الفيديو وعجبكم القصة اعملوا لنا لايك واشتراك في القناة علشان تشوفوا الحدوتة الجديدة.